طا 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 طا. غيبغي شو انا عارفه، الا كانوا شي جوج. ما عرفتش موجد لينا. ديما غيدي لي انا الصعيب، انت عقل ما كيحملنيش. طلقنا اخو ايوب، طلقنا. انا بلاتي. ما عطيناش انا شي واحد. ايوب ايوب. شو راه حالف. عفيف هذاك اخويا. En face معاه هو. En face معاه هو. يعني هو كيشوف دابا ياك. دابا. صافي. ولكن حاولوا ما بحال هكا. صافي ما غندير حتى شي position اخرى. صافي حل عينك. صافي. ويلي ويلي. وقال شوف خسرت صافي. بداو. حتى انا خسرت صافي. شكون غيبدا؟ حيت شوف الا بديت انا من بعد هو اللي غيبدا. ديروا حجره ورقة مقص، سير سير. الحجر ورقة سير. مقص. حجره ورقة مقص، واحد. حتى الاول. هاد اللاعب واش كيلعب في 5 دوريات كبرى؟ هبط واحد شوي على حسب وجهك كيبان بحال الشكل ديال تبوسه. Voilà صافي. اللاعب ديالي واش كيلعب في الدوري الانجليزي؟ لا. هاد اللاعب عندي ديالي نسيت ديالي واش كيلعب في الدوري الاسباني؟ لا. اللاعب ديالي واش كيلعب مع الريال ولا البارسا؟ لا. اللاعب ديالي واش كيلعب في الدوري الايطالي؟ لا. كان اللي جابين هذا. الدوري الفرنسي؟ لا. واش كي هاد اللاعب ديالي هذا عمرو لعب في الدوري الاسباني؟ لا. ايه مشكلة كحل. اللاعب ديالي مهاجم؟ لا. زيد. اللاعب ديالي واخا نقول لي الرقم ديال اللاعب ديالي يعني عادي جدا. اش عنده الرقم كامل؟ Déjà. شحال كيلبس هاد اللاعب اللي عندي؟ لا، راه انت خاصك تقول لي باش هو أنا نقول لك. السؤال. بحال مثلا اللاعب ديالي واش كيلبس الرقم 14؟ هو صافي. غيقول لك ولا لا؟ واش هاد اللاعب ديالي كيلبس 10؟ لا. وخمس دوريات الكبرى كيلبس 10. C'est bizarre. يعني مشكلة هذه. اللاعب ديالي واش وسط ميدان؟ لا. زيد. واه المخرج شحال فيا. هاد زيد. اللاعب ديالي واش كيلعب في الدوري الالماني؟ لا. اللاعب ديالي واش اوروبي؟ اي yes. اوروبي. في الدوريات الكبرى. اش كاين؟ إنجليزي. اللاعب ديالي واش مدافع؟ لا. اللاعب ديالي انا واش حارس؟ لا. مدافع. يلا سير، هي اللي بقات اصلا. زيد. انا داكشي علاش حيت باش تحرك شي سؤال. اللاعب ديالي مهاجم؟ راه سولتك ما سؤال. سولتش. تحرك، لا تحرك، والله تتحرك. سول. سول. السؤال سولو هو. ياك؟ سولتو. كاع مهاجم وسط للاسف. يعني مدافع. واخ مدافع. ايوب. واش اللاعب أخ ديالي كريم. كيلعب في بايرن ميونخ؟ لا. مدافع. ماشي خمس دوريات الكبرى. عقلية الكبرى. فرنسا، طاليان، الانجليز، واليوم. العكس، العكس يا مخرج، لا تعطل. بصح. صافي، دوز عندك، دوز عندك. دير هاد العكس ماشي مشكل. صافي داز، خف داز. مشى لي. اللاعب ديالك كيلعب مع اتلتيكو مدريد؟ لا. ويلي. اللاعب ديالي كيلعب ailier droit؟ لا. واش اللاعب ديالك كيلعب مع الثلاثة الاولين ديال الطاليان؟ ثلاثة الاندية الاولين ديال الطاليان؟ لا. ولا هو كاع اللي درنا لهم هذا فين مشى لي؟ اللاعب ديالي واش عمرو لعب في البارسا؟ سولي هو. نسيت. لا. واش اللاعب ديالك كيلعب حاليا بعدا؟ لا. هايداك زيد، هايداك زيد. اللاعب ديالي عمرو لعب في ريال مدريد؟ لا لا. ويلي. اللاعب ديالي كانافارو؟ لا. مدافع ومبقاش كيلعب كره. كيبغي يقرا الافكار ديالي، حتى انا خديتها بعين الاعتبار. اللاعب ديالي عمرو لعب في مانشستر سيتي؟ فايت لعب في مانشستر سيتي. إيه. هادي مدافع معتزل. واش اللاعب ديالي فايت لعب بجوار ميسي ولا كريستيانو؟ لا. اللاعب ديالي واش كيلعب حاليا الكرة؟ باقي. واش اللاعب ديالي سيرجيو راموس؟ والله حتى ملي قال السؤال واش باقي كيلعب مع، واش كيلعب مع ميسي؟ عرفتو غيجي مثلا. شكون قال لي كان عندي اختيار ما بين جوج، بيبي ولا راموس؟ الا كون قلت لي لا نقول لك بيبي المرة الجاية. لا راموس. سيرجيو راموس. انا ما تحركتش، انا بحال اول يلعب. قرا التصويره شوف شنو عندك. الله يغرقك الشقة. اللي ما سولتي. وكاين سؤال قلت لي واش كتلعب طول الانجليزي؟ قلت لي لا. لا انا سولت انت سولت شي خمس دوريات الكبرى، انا سولتك على الدوري الانجليزي. دابا هو المشكل ما يمكنش لي نسول نفس السؤال. ولكن راه دابا انت كون شكل مثلا قلت لك انا دوري انجليزي تقول لي انت قول لي واش خمسة اندية الاولين في النديو الانجليزي. كان صعب بالنسبة لراموس، كان صعب حيت هو توقف على كور بدون نادي حق راموس، ما بغاش يمشي للسعودية ولا الامريكان، جاو عروض حاليا ما بغاش يمشي. ما تخلينيش مغامضين نص ساعة. ترى كيولادي احلام، كنولي نفكر في الاحلام ديالي المستقبل ديالي. شوف دابا تخيل القضية يكون صالح حداكم كندوخ بحال كنبدا نقول لا. زيد ايوب عطيتيني قبيلة داك الاشقر ما عنديش معاك وجدو. ايوب تكايس علينا الله يرضي عليك شوية. صافي نحل دابا ياك. افتح يا سم السم. شوف ايوب راح الخطيرة من اللور زعما ما خليش اش كيباك في اللور هذيك ديال سير سير سير. انا نوبتي ياك نوبتي. ويلي. اللاعب ديالي كيلعب في الدوري الانجليزي؟ لا. اللاعب ديالي كيلعب من خمس الدوريات الكبرى. اللاعب ديالي كيلعب في الدوري الاسباني؟ لا. اللاعب ديالي واش كيلعب في الدوري الايطالي؟ حاليا. اللاعب ديالي كيلعب في الدوري الالماني؟ لا. اللاعب ديالي كيلعب في يوفنتوس؟ لا. اللاعب ديالي واش خليتي لينا الدوري الالماني؟ لا. اللاعب ديالي كيلعب في روما؟ لا. يعني طار خاسر هذا، درت عليهم كاملين. اللاعب ديالي كيلعب في الدوري السعودي؟ لا. واحد شوية سهيل. اللاعب ديالي واش مهاجم؟ اللاعب ديالك كيلعب في الدوري الامريكي؟ لا. هذا كلشي صاحبي بقى في كورة صاحبي. اللاعب ديالي كيلعب بالرقم 10؟ بلاتي. لا لا. ياك مخرج؟ لا. رجعوا للفار. كملها كملوا ولا غنرجع؟ لا ما كنظنش. لا صافي انا غنتاكد من راسي. كملوا بالاسئلة ولا غنقول لك شحال. اللاعب ديالك كيلعب في الدوري المغربي؟ لا. اللاعب ديالي واش من ال génération القدام ولا الجداد؟ لا ما هو. زعما غنجاوبو. OK. شوف. اسمح لي، علاش ماشي سؤال زعما واش من انا نجاوبك وركز معايا. نص نص، ماشي جداد ماشي القدام، مزيانه باينة شوية. يعني باقي. اللاعب ديالي اش كيلعب مع ميلان؟ لا. هو اللي كنسولك ياك، ولا انت باش تجاوبي على العشرة فهمت؟ لا ما كنظنش، لا انا عارف على واحد الرقم. يا. لا صح. انت هادو ما فهمتش شنو هما. انا نقول لك الرقم اللي تيلعب به. اي انا كنقول ماشي 10، ولكن هنا شي انا عطني 10. انت شوف دابا ملي بغيتي. يقدر يكون déjà لاعب به واقيلا، ها الرقم اللي كيلعب به مع الانتر ومع سميتو. هو اللاعب ديالي واش كيلعب حاليا في شي فريق في الدوري الايطالي؟ راه سؤال. لا ما سولتكش السؤال. لا ما سولتش. حاليا كيلعب. حاليا كيلعب في شي فريق في الدوري الايطالي حاليا. قلت لي واش كيلعب في الدوري حاليا، فريق في الدوري الايطالي يعني حاليا. يعني واش مازال كيزاول كرة القدم؟ واش كيلعب في الدوري بحال عاود المهم غير سعدول. لا فريق شي فريق دابا حاليا واش هو اعتزل فهمتيني ولا لا؟ واش اعتزل؟ ماشي مشكل. اللاعب ديالي واش كيلعب بالفرق الخمس الاولين ديال الطاليان؟ هاي ذاك زيد. اللاعب ديالي كي راس حربة 9. لا المشكلة دابا هذا السؤال فيه هو شوف هو من بين اللعابه غير باش نضي كيلعب في الخط الامامي، كيلعب في الهجوم ولكن ماشي راس حربة. فهمتي مزيانه. سؤال مزيان حنين. اللاعب ديالي واحد السؤال ما عرفتش واش سولتي ولا لا. دور واحد نغيز السؤال. سؤال واش اللاعب ديالي كيلعب في واحد من هاد الجوج، لا لاسيو ولا الانتر؟ زيد. ويلي اللاعب ديالي هو لوكاكو. لا باش نسالي الانتر ميلان. ميلان. انا عندي ما كنعرفش لاعب ديال الانتر، نسيت عليهم ماشي قدام ولكن جداد دابا. هو سؤال ولكن ماشي نفس الصيغة ديال السؤال باش الشرف. شوف الحكم غادي واش اللاعب ديالي كيلعب من الجوج فراقي الاولين ديال البطولة حاليا؟ لا انا كنت زعما سؤال دايز، قلت هو على سؤال دايز. لا الاولين دابا في البطولة. لا فهمت انا قلت هو غير حسب السؤال. اللي فرق غير هذه وماشي في الاسي ميلان، حيت سولت على الاسي قال لي لا. شكون مقاس؟ انا الفرقة اللي ما تعرف حتى شي واحد. وتا قلت لي غندخل الترتيب غنزيد نتاكد. واخا شوف لا مأكد. مأكد صافي. لا تاكد بغيت نتاكد. اللاعب ديالي واش لاتيني؟ لاتيني. صافي. الترتيب الدوري الايطالي. لاتيني. هاد اللاعب ديالي عنده جنسية ايطالية، يعني واش كيلعب؟ لا سؤال زوين. سؤال زوين. اللاعب ديالي واش ارجنتيني؟ اتلانتا ونابولي هما الاولين. انا عرفت ماشي هو ولا صاحبي هو قدر ما فهمتش ما خاصش. انا قلنا جوج الاولين شكون هما حتى شي. هي قلتي المهم قول خاصك تقول لي لا ما تعطيش اسمه مالي سولو. عرفت اللاعب ديالي دابا انت ولا انا؟ انت اللاعب ديالي واش كيلعب في نابولي؟ علاش غنحرق هذا السؤال؟ لا ماشي حرق، هادشي على راسك. قلتي جوج الاولين، انا قايل لك شكون هما جوج الاولين. نابولي، واش نتاكد باش نعرف شكون قال اتلانتا ولا نابولي زعما، فهمتيني ولا لا؟ يعني عادي، واش فيها شي؟ شوف دابا انت قلتي لي واش اللاعب ديالك كيلعب مع جوج فرق الاولين، انا قلت لك لا. يعني ماشي نابولي. يعني ماشي اتلانتا. انت حركتي على راسك، ضيعتي راسك. ودابا صاحب السؤال غلط، صاحب هو اللي غلط، فهمتيني ولا لا في الترتيب؟ دابا عرفتي دابا صاحب. فهمت هذا اش دار. فهمتي؟ هذا لاوتارو مارتينيز. صافي عرفتي واش دار، انت ما كانش كطيح لي زعما غادير لنا نفس ال plan، هي بالرجوع كاينه ولا ما كايناش؟ الخبار كانت صعيبة عليا انا كثر، انت دخلتي دوري ايطالي، انا حركتي عليا سؤال الدوري الايطالي. وعرفتي يعني صافي. فهمتي؟ وانا اش بغيت لك اخو؟ اش بغيت لك اخو؟ ما بلانش. اغلط. كيس علينا ماشي حيت تشوف لي رابح تقول. والله ايوب انا خويا بعدا صراحة صافي، واخا هالاند وداك الشيء ديال لوشارو محن. اش كاين اصاحبي، راك عذبني انايا في التفكير. حتى انا حتى مازال شوية عامر عليا في اللعيبة ديال لا واخا. ثقافة عامة. شوف غنقول لك انا حيت مفرج في هاد المسابقة بزاف. ايوا شي شديت شوية التريكو، ولكن انت راك عندك bagage اكثر مني. اش من bagage؟ فين ال bagage؟ فين؟ الاسئلة. انا ما عنديش اسئلة. سير نتوما وصلنا. ويلي ويلي حتى سؤال تشاور معاك بيني وبينك. تجي تقول لي خاصو ما يسمعهاش. سير ماشي مشكل، ولكن ماشي تعرفت اش غتجاوبو، ماشي على اللاعب ديالك. لا ماشي على لا، علاش لا سولتي ديك السؤال نكون عارف اللاعب ديالك، فهمتي ولا لا؟ بحال الفار، بحال غتساوي مع الفار. دابا بغيتي تعرف هذا شي حاجة على هذا. زيد. زعما هادشي اللي سولتي باش يقول لك شوف شي ولا غيسولك هذاك السؤال غنجاوب انا. صافي حنين باش ما نقولش عادي عادي مزيان. واحد اللعيبة متاكد غتوصل ليها نشوف انا ديك الساعة. شكون هادي؟ زيد شكون غيبدا دابا؟ انا اللاعب ديالك كيلعب الدوري المغربي. اللاعب ديالي كيلعب ولا فايت لي يلعب في الرجاء ولا الوداد؟ زيد هاد اللاعب ديالي واش لعب شي نادي في كازا؟ واش فايت لي لعب ولا كيلعب؟ شي نادي في كازا. لا زعما واش فايت، حيت قلتو بصيغة اخرى ياك؟ لا شنو ما قلتش كمحروق، غير هو قول لي واش كدوي على دابا ولا فايت. المهم واش لاعب لي في شي نادي في كازا وصافي. خلاها مفتوحة. واخا صافي. لا اللاعب ديالي مهاجم. اللاعب ديالي مهاجم ادوار هجومية. اللاعب ديالي دابا بغيت واحد السؤال اللي ليكم كاملين. زيد دابا لا سولتو دابا حيت هو قال اللاعب ديالي مهاجم وقال لك واش فايت لي يلعب في الرجاء والوداد ياك ولا لا؟ وحده فيهم محروقة. لا داكشي اللي بغات تقول. محروقة. قلت غير الوداد راه محروقة. يعني صافي. غندير story، غندير دابا story في الواتساب. اللاعب ديالي كان كيلعب 9 في الفرق؟ لا صافي. اللاعب ديالي واش حاليا كيلعب في وحده فيهم رجاء الوداد؟ عادي. هاد اللاعب ديالي داز لعب جوج فرق كبار اللي كاينين في كازا حاليا. راه نفس السؤال ولا غادي ال synonyme بحال كيدير لي ال synonyme. ولا فتحنا داك الباب غنوليو في نفس الباب يعني محروق. صافي خليوه لي انا عاود نسول سؤال اخر. سير الا سمح لي. صافي الا سمحتي لي انت القانون راه ما كاينش، ولكن انت بغيت تشرح. كنبغي نقاوم شوية. سير ماشي مشكل. سير اللاعب ديالي لا لا راه جاوبك دابا على السؤال ديالك، راه قال لك ولكن انا جاوبتك. دوزت السؤال، دوزت وجاوبت عليه. جاوبتي قال هو قال شوف هذا السؤال ديالك عاود جاوب. قلت لي واش اللاعب ديالي واش كيلعب كان زعما من كان كيلعب فوق كبار اللي في كازا حاليا. قلت لي انا جاوبتك واخا ما خاصكش تسولي، انا جاوبتك. انا دوزت لك والو. اللاعب ديالي واش معتزل؟ اللي كتبقى ديالك اللي قلت لك قبيلة. هو هذا السؤال اللي نقول انت ما عارفش. لا دابا انا جيت نجاوبك بحال غنعاونك. لا ما غتعاونوش. فهمتي؟ وراه دابا راه شوف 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 اعتزال لا ما معتزلش. بحال دابا راموس. صافي بدون فريق وصافي. علاش قلت لك انا؟ بدون فريق. دابا راموس لاعب ديالي ما عنديش واحد bagage على البطولة، مالي سير. كيلعب في défense. لا صافي. دابا راموس راه ماشي معتزل. بصح. علاش قلت لك انا صعيب؟ شاك شي وحدين ولكن هجوم قلتي لي شاك ما بين جوج. واش اللاعب ديالي هو بورزوق؟ لا. اللاعب ديالي كان رجاوي. كان هو زعما رجاوي. اللاعب ديالي هو حدراف؟ لا. تحية لحدراف. اللاعب ديالي هو سفيان رحيمي. لا وراه قلتي يكون قلتي تسعود وقلت لك لا. قلتي واش كان رحيمي كان كيلعب، ما كان عمرو لعب تسعود في الراجل. ياك ياك. المهم قال لك لا. صافي شكرا اخ كريم. المهم مختصر كيعطي لك الفار. واش اللاعب ديالي كان راس حربه؟ حيت قلتي مهاجم ولكن واش راس حربه؟ كان راس حربه. كان راس حربه. واحد شوية شوية. ويلي رجاوي. سولتك حاجة السؤال ديال défenseur قلتي لا ياك؟ سولتو قال لي لا. شوف اللاعب ديالي سير مابقاش حاليا كيلعب في الرجاء. لا. صافي. واش اللاعب ديالي عمرو لعب خارج المغرب؟ اللاعب ديالي هو محسن متولي. لا. هو عمرو لعب خارج المغرب. لا قال زعما واش فايتي لعب خارج المغرب؟ لا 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 زعما لا زعما راه فهمها هو، راه فهمها كيما الصيغة اللي قالها قال. فهمت. راه فايت لاعب راه محترف. صافي زيد. ولكن صراحة صعيب، ماشي صعيب. انا ما واش ماشي ياك ما يكون هو زعما عد من دابا. انا لا سعود داز في الرجاء. واش اللاعب ديالي الجنسية ديالو مغربية؟ مغربية وقحه. صحاب لي شي زعما افارقه زعما. اللاعب ديالي عمرو دوز l'équipe nationale. دوزها. سؤال باش ناكد لك. لا عارف غير يا ربي. سعود داز في الرجاء نقولوا تقريبا بلا نادي حاليا. وكتعرفيه وزيد لك ياك كيعرف. اللاعب ديالي هو عبد الاله الحفيظ. راه نوبتي. لا راه نوبتي انا قايل. راه نوبتي انا تعطلت. لا راه داز لي الوقت كما درنا قبيلة ديك الطريق تحرك. خليه يصور صافي. وراه داز الوقت. لا جينا نشوفوا ناخذ بعين. خاصك دير حتى العد العكسي. وداز الوقت هو العد العكسي نحسب صافي راه باينة ملي سكت بزاف راه كنكون داير الوقت. دابا شوف المهم انا قلت داز الوقت. المهم انا حيت سمحتي لي بداك السؤال خاي سوي فهمتي سمحتي لي وعزيز عليا. دابا حسيتها فيهم شوية. شوف هو عبد الاله حافظ ما يفرق. والله الا مشاو لي من البلاد. 5 دوريات كبرى. حيدوا لك السؤال نحرقوه لك زين. خاص خرب سنان. هاد اللاعب ديالي كيلعب في الدور الفرنسي. لا. نسيت من واحد التكنيك. لا راني قريتكم. الدوري الانجليزي. لا. كيلعب في الدوري المغربي. لا. بعيد كاع البعد. تقدر تشري الرجاء. ما عندناش خصاص. شوف السؤال ديال حارس ولا مهاجم، حارس ولا مدافع؟ خلاص سول سؤال واحد. حارس ولا مدافع؟ قول لي اه لا. سؤال واحد. لا مدافع. سؤال واحد. حارس. ويلي. وكاين الناس غير فهمتي، راه خاص يسول بحال هكا واش حارس. صافي ماشي مشكل، ماشي مشكل. هاد اللاعب ديالي كيلعب في الدوري السعودي. الدوري السعودي حاليا؟ لا لا لا. اختار تجي poste. ويلي. ما كيلعبش في الدوري المغربي حاليا؟ لا. السعودي هو. قلت لك لا. هذا قلت لي ماشي الدوري الانجليزي وماشي الدوري الاسباني. تقدر تجيبو الراجل. دوري تجيبو الراجل. كيفاش تقدر تجيبو الراجل؟ راه ضاحك به انا. حتى انا ضاحك. باش ما يديرش ياخذ. الفرق الاولى ديال فرنسا، الثلاثة الاولين ديال فرنسا. ها؟ زيد. حارس ديال قلت لك حارس ديال، شوف باش عرفت انا مشيت مع الهيد ديال شوية. حارس هذا زيد. اللاعب ديالي لاعب كيلعب كره، كيلعب لاعب زعما ماشي مدرب ولا شنو؟ واش لاعب؟ لا لا عادي دايز هذا السؤال. لا ماشي لا بغيت نفهمو. لاعب ديالي واش لاعب كره، لاعب ماشي اش اقول، ماشي جول زعما ولا شي لاعب. ما سويتش راه الجول كيتسمى حتى هو لاعب. فهمتي، لاعب ديال الكره ماشي زعما راك فهمتي. عطيني راه شوف اسمع اسمع، عندك مهاجم وسط مدافع حارس. كون عاد كون عاد جاوبنيش، يعني كون عاد جاوبت راه هادي poste صعب عليه ولا هما des postes، واش صعب عليا الدعوة وصافي. وهما des postes. دابا واش نقول لك gardien، راه gardien حرقت السوير، فهمتي ولا لا؟ حيت قلت هنا في خاصك تعرف كيفاش تخرج، هنا في خاصك تدخل لي الاتاويش. اللاعب ديالي كيلعب الدوري الاسباني؟ لا ما كانش شي حاجة انا كنسى، حيت انا واخا شفتو عارف سميتو وعارفو مع ما كيلعب، ولكن بعض المرات ال réseau كيمشي. الحارس ديالي هو حيت اللاعب ديالي هو دوناروما. دوناروما هو اونانا ياك جاية خطير. لا راه نقول لك واحد القضية، انت درتي واحد الغلط. شنو؟ جيب لي انا عرفتي علاش ما عطيتوش انا هذا؟ هو عنده مع الدوري الانجليزي بزاف. صراحة. انا نقول لك الغلط اللي درتي انت. دابا انا عندي كنعرف اللاعب ديال الدوري الانجليزي بزاف، ما كنتش غنطيح على الدوري الفرنسي كون ما جبتي انت، كون ما حركتي عليا السؤال ديال الدوري الفرنسي. تما فين عطاني وقال كنت غنمشي للدوري الايطالي، فهمتي؟ وحارس، شوف حيت فاش عندك حارس حتى فاش شفتي هاد الحارس كان هنايا اللي بغيت من ال départ. شوف ماشي مغربي. انا فاش شفتو اش قلت لي واش راجا ولا الوداد؟ انت فهمتي الفيلم هذا هو ال plan. وكيقول لك ما عنديش كيقول لك ما عنديش مع هادشي ديال الحراس وما عنديش مع هادشي. شكون؟ وعارف اونانا. ايوا ايوه ما كيعرفش غير بيدري وفيران توريز انزو، هادشي ما عندوش معاهم.